فوز المغرب على أمريكا لأقل من 20 سنة. علي بن شيخ، كنا نتوقع خسارة المغرب أمام أمريكا، ولكن المنتخب المغربي لأقل من 20 سنة قدم أداء عالمي أمام أمريكا. المغرب عندهم لاعبين عالميين ومدرب عالمي. علي بن شيخ، علاش المنتخب المغربي لأقل من 20 سنة وصل لهذا المستوى العالمي بمقابل ضعف منتخبنا الوطني الجزائري، خصوصا بعد فوز المنتخب المغربي اليوم؟ المروك عندهم دراري، راك شفتهم كش يلعبوا هكذا طايرين. L'Algérie elle devient والو، zéro، لان بالخدمه هذه المروك top، هما يروحوا الفوق وانت تقعد غير تكذب. كانوا رجال، كل شيء بالرجال ماشي بالمال. Au niveau fédération كانوا يخدموا. المغرب عندها خزان تاع اللاعبين، وين تروح تشوف تلقى أربعة خمسة ملاح في كاع les catégories. علاه ولينا ما نكونوش اللاعبين؟ هانا درنا أكاديميات، هانا درنا أمور كثيرة. هل لأن الفرق والأندية أصبحت لا تكون وهذا فقط، ولا ما كاش إمكانيات لذلك؟ في الجزائر كل شيء يسير في عشوائية، بعشوائية نسيروا باش نسيروا. علاه ولينا ما كانش la qualité تاع les joueurs في les catégories jeunes؟ تقول لي باللي les jeunes الان ما كانش les espaces. بكري كانوا في كل حومات الناس تلعب برا، يروحوا يريبيريوهم. دوكا les jeunes تاعنا ما يلعبوش كثير كره القدم، لكن كره القدم كره شعبيه، تلقى لاعبين. علاش كنا ندومينيو كامل l'Afrique؟ كي نقول كنا ندومينيو l'Afrique في les catégories jeunes، كانوا عندنا des jeunes اللي امام تونس، امام المغرب، امام مصر، كنا احنا احسن وخرجنا جيل تاع اللاعبين ممتازين. علاش الان ما كانش؟ انت بديت قلت علاش avant كانوا كاين les joueurs بالعرام. Parce que avant كانوا رجال اللي يسيروا les clubs واللي يسيروا الفيدراليه، كانوا رجال، كل شيء بالرجال ماشي بالمال. يكونوا الرجال ça veut dire y a de la compétence، y a de l'honnêteté. كي يكونوا هادو ما ثلاث حوايج تمشي، ما عندكش وين تدرب تمشي. علاش؟ Un, au niveau des clubs ils choisissent les meilleurs يديوهم، كانوا يخيروا honnêtement ويحبوا الفريق تاعهم. Au niveau fédération كانوا يخدموا، يبعثوا les clubs يروحوا يلعبوا des tournois à l'étranger، Roubaix، Gand، وروح. فهمت؟ هادو هما اللي حنا دركا ما عندكش. انت تتكلم مقبله، لو كان ديروا l'enquête تاعكم انتوما ك journalistes، ديروا برك enquête وشوفوا est-ce que c'est les meilleurs qui ont été choisis. هذه صح، ماشي c'est pas les meilleurs. ان ديروا l'enquête تاعكم هنا، وعلاش؟ Il faut chercher, c'est votre rôle. C'est pas normal chaque match يتبدلوا les joueurs. هذه زوج صح.